سؤال بسيط بقى لاخواتي الزملكاويه كده، هو النادي بتاعكم ده فاضل ايه تاني حرام ما عملوهوش؟ انتوا عملتوا كل حاجه حرام يا اولاد الذين، ما فيش حاجه ما عملتوهاش، كل حاجه حرام. نصب على اراضي الدوله عملتوا، بتنصبوا على اللعيبه شغال، نصب على الانديه شغال، ما بتدفعوش ضرايب شغال، ما بتدفعوش كهرباء شغال، ما بتدفعوش ميه شغال. هو ناقص ايه تاني انتوا حرام ما عملتوهوش؟ ما شاء الله عليكم، يعني كل حاجه عملتوها. اخرها كده اللاعب خوان الفينا ده ما دفعوش المستحقات بتاعت اللعبه. يا جماعه انتوا متخيلين الناس دي بقت خلاص عندها عقليه او عقيده اللي هم مش هينفع يدفعوا اي حاجه كاش، لازم الحاجه تيجي بغرامه وبتيجي بشكوى عشان يدفعوا المستحقات اللي عليهم للناس. خلاص ده بقى اسلوب حياتهم، اسلوب حياه النصب والاحتيال. اللي انا انصب على الانديه، انصب على لاعب، انصب اهم حاجه لازم حاجه فيها حرام وخلاص ونصب. والمشكله اللي هم بيقولوا على نفسهم الصفوه، والمشكله اللي بينسبوا الكلام ده كله بقى للنادي الاهلي. والله العظيم زي ما بكلمك حاجه كده يلا ابعتها له عشان معموله له. سلام.